انا قاعد نكتشف في حاجه، في بالكم اللي جعفر يعرف يقلد ولا؟ اليوم مش تكتشفوه يقلد بالرسمي. جعفر باش يقلد لكم علاش شابي في عندي ما نقول لك كيفاش. خدم. Tout de suite عندي ما نقول لك في ça me dit rien. دالي هو اللي جا شاكي بريهام باش استقبلهم. انت سي علاء، تفضل سي علاء. سي جعفر. الكا. نجم تفضل هنا جعفور. يعني قاعدين لنا. منا في وسط. شوف سي جعفر من غير ما تتكلم، راهو انا تقوم الشلطه في وجهك. لا انت لا شوي، انت موجودة ولا إيه؟ عاد انت من غادي. انت مستدعيني انا معناها. اسمعني راني انت عامل الستار. جعفور اجا بحذايا، اجا بحذايا خير جعفور، اجا بحذايا باش نعطيك البلاصة خير، اسهل برشا. ما يقعدش على ديما واقف على الرزق. Voilà donc هكا خير، هكا واحد على اليمين وواحد على اليسار. أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم في عندي ما نقول. بحضرنا اليوم مدام ريهام. مدام ريهام علاش جيتنا اليوم؟ هو جاي. هو جاي. مرحبا بكم في عندي ما نقول. بحضرنا اليوم سي محمد علي نمك. محمد علي نمك علاش جيتنا اليوم؟ هي جات. العبوا بيا انتم. مدام ريهام مرحبا بك. سي علاء انا باش نعمل لكم capture d'écran. وعندي صاحبي محامي. هيا عطينا خلف الظهر الناس باش يرقدوا. مرحبا بك مدام، علاش جيتنا اليوم؟ جيت باش نستدعى راجلي اليوم في عندي ما نقول لك. نحب نقول له سامحني على اللي عملته فيك الكل. وان شاء الله يحل الستار يا سي علاء. ان شاء الله يحل الستار راجلك، ان شاء الله يحل الستار. راجلها موجود ولا لا؟ اكرام راجلها موجود ولا لا؟ اكرام اكرام انت اكرام. لا لا طلع من هنا اكرام. حكي هاي اكرام، هاي راجلها موجود ولا لا؟ اكرام اكرام تعمل للاسف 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 بعدين يا معلم capture d'écran كل باش نشكي بيكم اليوم. مرحبا بيك سيدي، مرحبا بيك. عندكش فكرة تقريبا شكون استمعك الليلة؟ المؤشر الاول، المؤشر الاولاني. عندي المؤشر طلع واحد. ما فماش مؤشرات. حاضر صحيت. نمشيو للمؤشر الاولاني، باش نعطيك المؤشر الاولاني. يا سي محمد علي. يا سي محمد علي. يا سي محمد علي. تمن بالمثل اللي يقول زيتونه زيتونه والكرمه كرمه. قرب لكش شوية المؤشر. لا لا نمشيو نزيدو نسهلوا شوية، نمشيو للمؤشر الموالي. زي محمد علي تمن بالمثل اللي يقول اقلب البرمة على فمها تطلع بنيه لامها. قرب لكش شوية المؤشر. زاد بعدني الساعة. اخر مؤشر سي محمد علي، طاب المؤشر. سي محمد علي تمن بالمثل اللي يقول البرد اتبدل اما البهيم هو هو. عرفت شكون؟ عرفت شكون؟ ما هو البهيم هي البردة. جبتوني مرتي. Capture d'écran امشي. جبتوني مرتي. مرتك فعلا مرتك. اغزر في الشاشة، انا اقوى حاجة اغزر في الشاشة قسما بالله. مرة استدعى واحد قال اغزر في الشاشة شوف شكون استدعاك، عمل هكا الراجل. هيا سيدي. يقعد برشا يلا. هاي باش نجرب باش نجرب هاي باش نعمل لك تاج. لا اسمع جعفور المخرج تاع عندي ما نقول لك قال لك ارجع لبلاصتك خير. OK هاي تعال اغزر للشاشه باش نعمل لك اغزر للشاشه. اغزر للشاشه شوف شكون استدعاك الليلة عندي ما نقول. ما تاخذنيش تو باش نغطس باش نعمل لك اغزر للشاشه. لا ما تاخذنيش. اغزر للشاشة شوف شكون استدعاك الليلة عندي ما نقول. ها هاي امي هذه. عمره 70 عام راهو. هاي امي هذه. فاقد الذاكرة اللي جابه مرة. هاي امي. يعطيك الصحة، هذه زوجتك. يفتح ستار لا يفتح ستار؟ يفتح. يفتح ستار. هذه ما نروحش بها. لا عطاير سي عبد الرزاق. عبد الرزاق. سي عبد الرزاق زميلنا في قناة حنبعل. عبد الرزاق تحب له 3 حلقات. والله ورثني بمحمد. مرة استدعى واحد عنده 15 سنة ابوه متوفي. قال له الوالد متوفي. قال له ايه والله عنده 15 عام متوفي. عنده لا دخت انا دخت لا اسمع هادي. قال له 15 عام متوفي. قال له يا عنده 15 عام متوفي. قال له اغزر للشاشه. قسما بالله يا امين. قال له اغزر للشاشه، شنو تحب تقول لبوك توا؟ انا الساعة العائلة كلها راجل اخويا، بسم الله وبالله. بوك توا 15 عام متوفي. قال له يا بابا علاش خليتنا يا بابا علاش؟ بعد عمل له هكا ضيق واحدة. قال له عندي ليك سؤال خطير، بوك هو الوالد؟ وكل اغاني والله ما قرقو. ربي يحط، ربي يتغصب يا منير. منير اعمل لي capture d'écran بالله. لحظة منير، برس امك باش نقول له بوك هو الوالد. اجا دالي بوك هو الوالد، وانت تقول لي هو الوالد، وحطنا noir et blanc. حطنا noir et blanc وعمل كريك. عندك هذيك ممسطه. وبربي ثم ملاحظة التلفز الكل اللي يسمعوا فيه الكل، بربي خاصة اللي يصوروا les cadreurs الاولاد اصحابنا، بربي عاد تصوروا من الدربوك. بربي لا عاد تصوروا من الدربوك. les plans الكل لقيت مرة تفرج والله في 3 قنوات دورت لقيت بالدربوك، انا نتصور حاجة الكاميرا والاخر في الدربوكه والاخر c'est trop. شوفوا حاجة من البندير من حاجة. ايوه باش نقول لك بوك هو الوالد، انت تقول لي هو الوالد، نحي اللونات وابدا غرد. مرحبا بيك، مرحبا بيك، هذيك هي الحياة. بوك عندي لك سؤال خطير، بوك بابا اي الله يرحمه هو الوالد؟ وانا مني في هالدنيا سواك طالت الغيبة، انا مني في هالدنيا سواك طالت الغيبة، رحلت من بقاوي. هكا وفات الحلقة متاع ليلة. أعزائي المشاهدين ابكيوا في دياركم، ابكيوا نوحوا خاطر بوه هو الوالد طلع راهو. يا ماما يا ماما.